ايوه. شو رايك نسمعهم قصتك؟ بس انا ايه حلو كتير هنا. ايه قصتك لما جيت فتحت مصور عنا بالحاره. ايه هاي قصة كتير حلو، يا سلام. هنا ايه؟ لك لما اجى بكري بوكا سخرت. ايه ايه يلا فدري. يلا كفي يا شباب. على راسي. شوف عمك ابو زكوان شو بده يا ولد. على راسي معلم. وين الشبريه؟ واطي واطي يا ابو زكوان، شرف يا ابني. حط قدام الكاميرا لك. لك بلا ولدنا يا حدو. جاهزة؟ جاهزة. علي. ها؟ اعطيه. لعيونك. خلصنا ابو ارتيني شكلة راتي. ولك نحن كله شكلت. الله برد عليك يا بكري، الله برد عليك، زبطي معه. لك طب بدي زبط، صار 70 مرة عادي ما كان يعجبك. ولك انت ما عم بفهمي على هاي الكاميرا. شو ساوي؟ لك انت شايف هاي الكاميرا؟ شايف؟ شايفها. هاي بنصور احسن ناس. انت سمعانه بهاي كواكجي؟ منو هذا القاوقجي؟ ولك هي هنيك. قصدك الصورجي يعني. هي بهاي الكاميرا صورت. انت مصور القاوقجي؟ سمعانه شكلي وتلي؟ كمان كمان بهاي الكاميرا صورت. طيب شو ساوي؟ يعني حضرة جنابك بدك بفوتي تاريخ من هاي الكاميرا. من هاي الكاميرا؟ ايه. لك شو اعمل؟ زبطي معه. شلون؟ اول شيء مشان شو بدي صورة؟ بدي اطلع لبرا، بدي اياك هيك تصورني صورة ظريفة نص نص، يعني قطعة. نص نص؟ ايه انت كلك نص. لا خلص خلص. طيب طيب فضلي. هلا بجيب لك يا طولة بال. طيب هلا بدي بعيد من اول. ايه. جاهزة؟ جاهزة. هلا انا بروح بصور. ايه. حضرة جنابك بس حطي عينك هاي بهاي عدسة. منيح؟ ماشي. عينك هاي بهاي عدسة. ماشي. هدري. شو صار معك؟ لك شو عم تسوي هون؟ لك ما قلت لي حط عينك بعين الكاميرا، رح نام. لك من هون حطي عينك بالكاميرا، بروح بسوي فيها، ما بخليني بعصب. ماشي. لا بس خلصنا. من هون حطي عينك بالعدسة. ماشي. هلا من هون حطي عينك بالعدسة. ماشي. تفضلي. جاهز. يلا تفضلي. روحي سوي لك كفين. على راسي. لك وين رايح؟ لك ما عم تقلي سوي لك كفين، رح ناولك. ها؟ زعلانة منه شيء؟ لا. ليش عم بتصور؟ شو ساوي؟ ضحكي. ما بحسن. وين تحكي؟ ما بحسن. ليش بقى؟ امي داعي علي، قالت لي روح الله يقلب خلقتك. اكثر من هيك؟ عرفتي؟ خلص خلص تكرم. طيب انا بقرقر، انت ضحكي. ماشي. يلا. لك شباب. شو شبك؟ قلت لك ضحكي مو نحقي. ماشي. بس شوي ضحكي. ماشي. تفضل. بس هذا هو. خذي بوز. شلون؟ خذي بوز. هلا؟ ايه هلا مشان الصورة، خذي بوز. لك بابا قلت لك خذي بوز، مو خذي بوز. شو يعني بوز؟ بوز هيك يعني مثل ماتشيستي. كمال اجسام يعني. ايه فخي صدره، كمان فخي صدره، كمان فخي صدره، كمان فخي صدره، كمان فخي صدره، بس! الله لا يعطيك العافية. ولك بابا قلت لك انفخي صدره، مو انفخي ظهره. واقفي. بس شوي فخي صدره. لقدام يعني. بس. هيك. ضحكة بس، ايوه، سيدي بطنه هون، لازم، كمان لا، هذا، ايه، خلص، طلعي هون، هون، بعيده، طلعي هيك، هون، هون، خليكي، ضحكي، هون، لك بابي، لك بابا حرك، لك كثير، لك بابي هون، بس، بس، طلعي هيك، هون، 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 بس، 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 ايوه، هذا هو، خلص، خليكي، بابا حركي، يلا، بكري، ولك انت واطي. انا واطي؟ إيه؟ والله الاحسن. لا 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 لا. فوق. وين؟ وين؟ انت بتعرف تصور انت؟ ايه؟ لك انت مصور طاووق انت؟ انا مصور هتلر الله يلعنه، انا رح اعلمك التصوير. خذ بالك انت فانتوماس الاصلع. وصلت لك قدام؟ ضحكي ضحكي، انزل فوق صدرك، انزل فوق صدرك، انزل فوق صدرك، انزل كمان، انزل كمان، انزل. واحد، اثنين، هلا تصير واطي.